عموما الاخوان الطريقه ديال الشرح ان شاء الله. بالنسبه غنفصلوا الظهر بوحدو والضوفه بوحدها، ما غنفصلوهمش بجوج. بالنسبه للضوفه غناخدو باش كناخدو المقياس ديال الثوب اللي غنثنيو عندنا لتحت، يعني لتحت ديال العبايه غيكون فيها تقريبا مترو. حنا مترو غتكون مقسومه على جوج، غتعطينا 50 سنتيم، غنزيدو عليها 5 سنتيم، يعني غنشدو الثوب غنثنيو على 55 سنتيم، غنعبرو 55 سنتيم وغنثنيو الثوب بهذا الشكل هذا. نشدو من هنا غنديرو 55 سنتيم، يعني هنا خصها تكون عندنا 55 سنتيم. هذا هو العبار اللي غنثنيو عليه الثوب. دابا غنبداو ان شاء الله نطراسيو. السلام عليكم الاخوان. بالنسبه ان شاء الله الطريقه ديال الفصاله كما قلت لكم، غنثنيو الثوب على 55 سنتيم. غنجيو دابا عندنا الدوره ديال الصدر فيها 60 سنتيم زائد عندنا غيكونوا عندنا واحد نزيدو 24 سنتيم ديال لي بلي، كل لي بلي غتكون فيها 2 سنتيم. وبالنسبه للطريقه ديال 2 سنتيم ديال الخياطه، يعني غتولي عندنا 86 سنتيم. هذيك 86 سنتيم غنقسموها على جوج غتعطينا تقريبا 43 سنتيم. 43 سنتيم فين غتجينا هنا 43 سنتيم غنديرو على هاد الطول ديال هذا. غنجيو دابا غنعبرو، غنهبطو بواحد من الفوق لهنا، نهبطو بواحد 3 سنتيم باش غنديرو الدوره ديال الكم، حيت من هنا الدوره ديال الكول وداكشي غنفصلوها من بعد. حتى عندنا طريقه مختلفه ان شاء الله في هاد العبايه. نهبطو 3 سنتيم وغنعبرو من هنا لهنا 30 سنتيم وغنديرو واحد الخط 30 سنتيم وغنديرو واحد الخط. علاش غنهبطو من هاد ابتداء من هاد 3 سنتيم اللي هبطنا بها باش نديرو التقويره ديال لي مونج. التقويره ديال لي مونج، بالنسبه للتقويره ديال لي مونج غادي كما قلت لكم غنهبطو 30 سنتيم ابتداء من هنا وغنعبرو واحد 6 سنتيم غنخرجو بها من هنا ومن هنا. نديرو واحد الخط هنا، ملي غنديرو هاد الخط هذا غنحاولو نجيبو التقويره من هنا ونطيحوها هنا في هاد القند ديالنا اللي خاص. هاد التركيز هذا اللي غنديرو هنايا ديال المونش ستكون فيه ما بين 30 ما يفوتش لينا 30 سنتيم وما يكونش قل من 29. ها هو تقريبا هنا فيه 30 سنتيم جاتنا نيشان 30 سنتيم. هذا هو التركيز ديالنا. غنجيو غنعبرو من ابتداء التركيز واحد 10 سنتيم غنهبطو بها ونخرجو بجوج سنتيم باش غنديرو هاد الايفازي هنايا. ومن هنايا غنخرجو للبا، يعني لتحت عندنا فين كاين عندنا هاد 55، يعني هنا ها هي خرجنا هنايا كنطلعو بواحد 6 ولا 7 سنتيم. كنجيبو هاد الروندي هنا باش ما يبقاوش هادوك الجليل كيتمو جايين هابطين عندنا ملي كتخيط العبايه. وهنايا ابتداء من هاد النقطه هنا، بالنسبه هنا لتحت هاد الطول عندنا ديال كنهبطو من هنايا كنطلع بواحد 8 سنتيم وكنجيبو هاد الروندي هنا باش هنا في هاد القناه ديال العبايه ما يبقاوش يهبطوا عندنا للارض. وابتداء من هاد النقطه غنوصلوها ان شاء الله بالنقطه ديال اللي دخلنا فيها بجوج سنتيم اللي غتكون فوق ان شاء الله. غنديرو نيشان من هنا لهنا نهبطو ونطلع.
نقطعو الروندي هنا. دابا ان شاء الله غنوريكم. غنحيدو منه واحد لومبياسمون اللي هي هادي دايره، خصنا نحيدوها. الطريقه كيفاش غنحيدوها، غنجيو من هنايا غنهبطو، غنجيو من الفوق ديالنا من هذا الخط ديالنا اللي فصلنا عليه من الاول هذا، غنهبطو بواحد 9 سنتيم باش يجينا كل شويه، باش نلقاو كيفاش نديرو تقويره كبيره شويه. ندخلو هنا ب9 سنتيم، كنديرو واحد الروندي، هاد الروندي هذا ملي كندير روندي كنجيو هنا كنهبطوه، كنجيو هنا كنديرو واحد الخط ميل، يعني تقريبا كنهبطو على هذا بواحد سنتيم، كنهبطو على هاد الخطيط بواحد سنتيم، غنديرو 3 سنتيم ونص، 3 سنتيم ونص زائد واحد سنتيم ديال الخياطه هي 4 سنتيم ونص. غنديروه هنا، علاش 1 سنتيم غيمشيو تبقى عندنا 3 سنتيم. ومن هنا ابتداء من هذا الخط هذا غنهبطو بواحد 27 سنتيم، نهبطو ب 27 سنتيم. وهاد المسافه اللي عندنا من هنا لهنا، اللي عبرنا من هنا لهنا اللي هي 14 ونص، غنديروه هنايا 14 ونص، نجيبو هاد الخط نيشان. دابا هاد القطعه هادي غتحيد وغتفصل على 2 المرات، غتكون مفصله على 2 المرات، هي اللي غنفينو بها الكور. وبالنسبه لهنايا باش هاد المسافه ديال هادي اللي غنحيدو، كنا عبرنا من هنا لهنايا 14 سنتيم ديال الكتاف، غنحيدو من هاد المسافه ديال 3 سنتيم ونص اللي غتزاد، غنحيدوه هنا 3 سنتيم ونص غنحيدوه، ولكن غنحيدو هنا غير 2 سنتيم ونص، غنخليو سنتيم ديال الخياطه، 2 سنتيم ونص غتحيد من هنا. غنهبطو بها نيشان هادي، نهبطو بهاد المسافه اللي هبطنا بها اللي هي 27 سنتيم، 27 سنتيم غنهبطو بها، يعني غتجينا هنا هاد المسافه هادي. حنا غنقطعو دابا نيشان الكتاف، غنهبطو بهاد هادشي اللي غيبقى عندنا هنا. تنزيدو هاديك لومبياسمون، وهنا غيمشيو عندنا البليات، غيتنقصو عندنا البليات باش كتبقى عندنا هاد المسافه ديال هاد العبار ديال هنا. عندنا في الكول كما قلنا كناخدو نورمالمون كناخدو واحد 3 سنتيم هبطو بها، وكنجيو من هنا لهنا كنديرو 9 سنتيم. هنا دابا 9 سنتيم غنزيدو عليها، نكون زايدانا 16 سنتيم، 16 سنتيم مقسوم على 2 غتعطينا 8. غنزيدو على ديك 9، هنا عندنا 9 وغنزيدو عليها 8. هذا كله غيولي تقويره ديال العنق. ابتداء من هاد التقويره ديال العنق من هنا غنبداو نعبرو، غننزلو بواحد 3 سنتيم هنا، نديرو واحد الخط 3 سنتيم، يعني غننزلو 3 سنتيم من هنا لهنا و3 سنتيم من هنا لهنا، وغنجيبو لي زيبول ديالنا هنا فيما عندنا 12 في ليبول زائد 2 سنتيم ديال الخياطه هي 14 جاتنا هنا، غادي نديروها بحال هكا. ابتداء من هنا غنديرو التقويره ديالنا ديال الكل، غنعبرو من هنا لهنا 30 سنتيم كما العاده، 30 سنتيم. كنهبطو بهاد الخط نيشان، كنخرجو بواحد ديالنا، غنهبطو بواحد 10 سنتيم، وغندخلو ب2 سنتيم، وغنهبطو ديريكت للبا. دابا هذا هو اللي غادي يحدد لينا العرض ديال العباية. دابا بالنسبه للبا هنايا، انا غنزيد لكم الثوب باش يبان لكم. هنايا الاخوان هنا كنا درنا
من الثوب على جوج يعني 56 سنتيم. هاهي فين جاتنا. غادي ندخلو هنايا بواحد 8 سنتيم، غنطلعو بها 8 ولا 6 سنتيم. كندير واحد الروندي هنا باش من هنا الجليل ديال العباية ما يبقاوش مدلين لينا. يكون واحد لي بلي. بالنسبه للامبياسمون ديالنا حنا غناخدوها غير من شي طرف من هذا، ناخدو شي طرف من هذا، غنتنيو على جوج بحال هكا على عبار ديال 20 سنتيم تقريبا. غنعبرو من هنا لهنايا 9 سنتيم، غنهبطو 3 سنتيم ونديرو هاد التقويره هادي. بالنسبه لهنايا هنايا كنهبطو غير بسنتيم وكنجيبو هاد الخط بحال هكا. هذا اش غيكون عندنا؟ غيكون واحد لومبياسمون غيفيني لينا الدوره ديال العنق من الظهر. هنايا غادي نديرو غنقطعوها تقريبا، هنا نهبطو واحد 15 سنتيم وتنقطعوها دايره بحال هكا. هادي غنفينيو بها هاد العنق ديال الظهر من اللور. دابا بقات لينا ديك لومبياسمون اللي كنا فصلنا منها جهه، خاصنا نفصلو منها جهه اخرى اللي هي هادي. عندنا هنا هاد لومبياسمون اللي كنا غنفينيو بها الدوفا، غنعاودو نفصلو، نحطوه بحال هكا باش يقدنا الثوب. هادي غنفصلو عليها هادي اللي غنفينيو بها الكول ديالنا ديال القدام. هادي ان شاء الله هي اللي غنفينيو بها الكول ديالنا ديال القدام. ان شاء الله تبعوا معنا الطريقه ديال الخياطه. مازال لينا لي مونش انا غنفصلوهم دابا ان شاء الله. بالنسبه لي مونش الاخوان، غيكون عندنا في واحد التقطاع من هنا، هاد العبار ديال القدام غيكون مضوبل على جوج. ودابا غنفصلو حنا هاد النص الفوقاني ومن بعد غنفصلو النص التحتاني. غنجيو الاخوان غنتنيو الثوب على 4، يعني غيكون مسدود من هنا. غنتنيو على عبار ديال 30 سنتيم 30 سنتيم. ها هو تنينا على عبار ديال 30 سنتيم. غنجيو من هنا لهنا غنعبرو 30 سنتيم اللي هي هادي، وغنهبطو من هنا لهنا بواحد 11 سنتيم ولا 10. غنجيو هنايا غنعبرو، عندنا الطول ديال الكم عندنا فيه تقريبا 60 سنتيم. غنحيدو داك النص التحتاني اللي غتكون فيه واحد 16 سنتيم، غنحيدوه من 60 سنتيم كتبقى عندنا 54 44 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 16 سنتيم، حيت بغينا لهنا يكون مقبوط هنايا. يعني غنوصلو هاد المسافه من هنا لهنا غتمشي بحال هكا حتى لهنايا. ومن هنايا كما العاده غنجيو غناخدو نص ديال عندنا من هنا لهنا 16 سنتيم، غنطلعو بواحد 3 سنتيم هنا، كندير واحد التقويره من الفوق من هنا. ومن هنايا من هاد النص الاخر ديال هنا هذا غناخدو الميليو ديالو اللي 10 سنتيم، غنهبطو بواحد 2 سنتيم هاد الخط، هاد نصف قطعه من هنا لهنا نهبطو، وغنجيبو التقويره ديالنا هنا، نجيبو التقويره هنا باش نخرجو ازيرو، باش يجي عندنا الكم مقور بهذا الشكل هذا. راه ديجا درنا دروس على هاد الكم هذا. دابا غنقطعو ان شاء الله هاد الكم ديالنا.
هنا النص الثاني ديال الكم اللي هو اللي غنكملوه من هنا لهنا، غيكون متني على هذا، غيتفصل على 4. يعني غنتنيو هاد الثوب هذا اللي عندنا، غنزيدو واحد شويه هنا وغنتنيو على 4، غيكون مدوبل باش كيجينا فيني من التحت. من هنا كديروا ليه لا لوغلي لا والو، يكون مدوبل بهاد الطريقه هذه. يعني العبار اللي عندنا هنا، اللي عندنا هنا هو اللي غناخدو هنا، هو اللي غنتنيو عليه الثوب على 4. تقريبا هذا هو العبار. كناخدو هاد العبار هذا ديال، ناخدو جهه وحده، هاد العبار هذا هو اللي غادي ناخدو عليه. ومن التحت من هنايا، من التحت غنديرو تقريبا شي 11 سنتيم. هنا 11 سنتيم غنزيدو عليها واحد 2 سنتيم ديال الخياطه، وهنا غنخرجو ازيرو باش كيعطينا هاد العبار هذا. غير هنا المسافه خصها تكون عندنا فيها غير 16 سنتيم. ها 16 سنتيم فين جات، 16 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطه اللي هي حتى هنا. وغنقطعو هاد لومبياسمون ديالنا. باش يجينا هنا ساهل في اللبس، غتكون فيه واحد السلسله. ان شاء الله تبعوا معنا الخياطه ديالها.